السلام عليكم ورحمة الله. تحية لجميع الإخوان مولوعي طائر الحسون والكناري، ومع فيديو جديد من منتزه مراكش المنارة. كيف كتشوفوا الإخوان مع الصباح، وحبيت أنني نوثق لكم العملية ديال البحث على الهندباء البرية أو التفاف كما يعرفها البعض. لاتي كيف كتشوفوا الإخوان، راه كاينه بعض شويه ديال الخضوريه نظرا للسقي تاع اشجار الزيتون، وراه كتكون الإخوان في هاد الجوانب هادو واخا قليله، ولكن الامور بعدا راه كتجمع واحد الكميه اللي يقدروا يتغداو عليها الطيور في واحد اليومين او 3 ايام. وان شاء الله غادي نوريكم التوثيق ديال العمليه ديال القطف ديال هاد النبته هادي ان شاء الله. كتشوفوا الجو اليوم يا سلام، الشميشه واجواء غايه في الروعه. وحنا الإخوان مع واحد المرسو من نبتة التفاف. كيف كتشوفوا الإخوان، ها هي الإخوان الهندباء ذات الأزهار الصفراء. كيف كتشوفوا هذه الإخوان راه تامر، هذه غيتغدى عليها الحسون. والطريقة الإخوان كيفاش كنقلعها، أنا ما كنقلعهاش من الجدر ديالها، علاش؟ حفاظا عليها المرة أخرى، باش أنا ملي غتجي مرة أخرى إن شاء الله غادي تلقاها دارت براعم أخرى عاوتاني. إلا قلعناها الإخوان من الجدر راه ما بقيش غادي نعاودو نلقاوها هنايا. هانتوما كيف كتشوفوا الإخوان، ها هي الأوراق ديالها اللي كيتغدى عليها الطائر، وأنا كنقلعها بهاد الكوتي هادي. هذه هي نبتة الهندباء أو التفاف. وكيف كتشوف الإخوان، ها هو داك الحليب الأبيض اللي هضرنا عليه اللي كتفرز هاد النبتة هادي، اللي قلنا أن المذاق ديالو مر. إلا ذقناه كي بحال دابا راني قطعتها بصبعي كوا، إلا نسيتو قصت اللسان ديالي فراه غادي نحس بواحد المرورة في الفم ديالي. فهذه هي النبتة الغنية بالفيتامين والمواد اللي كيحتاجها طائر الحسون في هذه الفترة هذه وفي جميع الفترات، لا من تجهيز ولا من علاج مرض الكبد ومرض الكوكسيديا. وخليكم معايا الإخوان، مازال غنوريكم مقتطفات أخرى من هذه. كيف كتشوفوا الإخوان، ها هي واخا قصيرة ولكن البراعم ديالها راه تامرة الإخوان. وها هي كيف كتولي ملي كتكبر وكتفتح وكتطلق هذيك الزرعة اللي كياكل طائر الحسون. قربي. هذه الصوفة، هاد الصوفة الإخوان في الطبيعة راه هي باش كيبني طائر الحسون العشاش تاعو، وها هما الحبوب اللي كيتغدى عليهم الطائر من الزهرة ديالها. هادو هما الحبيبات ديالها كيف كتشوفوا. وهانتوما الإخوان كيف كتشوفوا، فهذه هي النبتة. هذه الإخوان راه غادية في النضج، يعني راه نضجات. أنا غنقطعها من هنا الإخوان باش نخلي هذاك الجدر ديالها. كيف كتشوفوا الإخوان، هاي. وخليكم معايا راه مازال المزيد إن شاء الله. هيا الإخوان كيف كتشوفوا هذه، فهي الأوراق ديالها غليظة، وراه طائر الحسون الإخوان كيتغدى حتى على هاد الأوراق الخضراء. هاهي كيف قلنا في الفيديو السابق، راه طائر الحسون كيمشي لأي حاجة خضراء، فهاد الأوراق هادو الإخوان ما تقولوش راه ما غاديش يتغدى عليهم. هانتوما غادي نوريكم الإخوان، هانتوما شوفوا الحليب الإخوان كيف كتقطعها، كتفرز هذاك الحليب الأبيض ديالها، ها هو كيبان في هاد البلاصة ديال القطع ديالها. فراه هاد الحليب الإخوان هو الدواء لمرض الكبد.
الاخوان الا كنتو كتعطيو نبته الهندباء او التفاف، انا كنحاول نسميها لكم بالاسماء ديالها بجوج باش الاخوان اللي ما عارفش يعرف على اش من نبته كنهضر، لان كاين الاخوان الجزائريين كاين يطلقوا على واحد الاسم اخر هما معروف عندهم بالتفاف، حتى حنا في المغرب راه التفاف هي هادي. ها انت الاخ اللي كنتي سولتيني قلتي لي ما غنلقاهاش ماشي وقيتها، فها هي انا كنقطعها. وهاد الاوراق الاخوان راه هما غنيين بالمواد والفيتامين. هانتوما الاخوان كيف غنوريكم هنايا، هادي الاخوان ما كاينش علاش غادي نقطعها، علاش؟ لانها تمرات كيف كنقولوا وفرزات داك الشعيرات ديالها والحبوب طاحت منها، ما غاديش نتعداو عليها ونقطعوها نضيعوها، ولو فيها هادي شويه هنايا غادي نخليوها الى حين ان شاء الله تعاود تخرج براعم اخرى جديده ناضجه، كيف بحال هادو اللي وريتكم هنا الاخوان. ها هما ودي يبسات يعني فات المرحله ديال القطف ديالها. وخليكم معايا الاخوان، مازال الجديد ان شاء الله، مازال المزيد. هانتوما الاخوان فانا كنقطع الاغلبيه غير دوك اللي تامرين وبالاوراق ديالهم خضراء كيف كتشوفوا. هانتوما راه نبدا النواره ديالها هي متفتحه وتامره، يعني ما كنقطعش هذوك الصغار اللي ما خدامينش ليا ولا ما صالحينش للطائر الحسون. وما تبخلوش علينا الاخوان بلي جيم لي كومونتير، اي استفسار واي حاجه ما عرفتوهاش راه رهن الاشاره. هانتوما الاخوان باش كنعرفوا ان النبته راه ناضجه من هاد البراعم هادو ومن اللون ديالها الاخوان، اللون كيكون بنفسجي، يعني هذه الاخوان راه غنيه بلي فيتامين وفيتامين الانولين اللي هو مساعد ومحفز ومهيج للطيور، لا بالنسبه للذكور ولا بالنسبه للاناث. وتحياتي لكم والى ملتقى جديد ان شاء الله مع فيديو اخر ان شاء الله مع نبتة اخرى، والسلام عليكم ورحمه الله. ما تنساوش الاخوان تدعمونا كيف العاده، والسلام عليكم.